ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني كتير كتير. يا مساء الفل على الجميع. هنعمل مع بعض النهارده عشوة حلوة قوي، كبدة اسكندراني. من بصي عاشقة للكبدة الاسكندراني انا. نسمي الله ونبدأ مع بعض كده. معانا اول حاجة ربع كيلو فلفل رومي متقطع، طرنشات صغيرة كده، ومعاه واحد حامي، 6 فصوص توم كبار محترمين كده مهروسين. بعد كده معلقة ملح، معلقة كمون، نص معلقة شطة، معلقة كزبرة ناشفة، نص معلقة فلفل اسود. عايزة تشيلي الشطة براحتك، مفيش مشكلة خالص، بس الشطة بتدي تست حلوة قوي للكبدة. بصي يا ستي، ده كيلو الا ربع كبدة، اللي هي بتتجاب من هايبر ماركت، اللي هي المجمدة او المستوردة، مش فريش، مش من الجزار. بعملها بقى معاملة تانية شوية عشان تطلع زي بتاعت بره، واحلى واحلى من البلدي كمان. بصي يا ستي، بتجيبيها تحطيها في مصفى، ليمونتين كبار محترمين، على معلقة خل، تحطيها عليها تقلبيها تقلبتين، وتحطي تحتيها طبق لحد ما تنزل الزيادات بتاعتها كلها. تمام. اول ما تلاقيها اتصفت من الزيادات بتاعتها دي، تروحي الحنفيه شغاله كده اهو، طبعا ما فيش اي حاجه في الحوض لان زفرتها مش كويسه. بتروحي قلبها تقليبه واحده بس كده، وبعد كده تسيبيها تصفي تاني لحد ما تصفى تماما. جيبي 5 6 فصوص توم محترمين مهروسين، على قرن فلفل، على نص معلقه ملح، كمون، كزبره ناشفه، وتحطيهم عليها وتسيبيها ساعه. تمام. بصي بقى يا ست الكل، موبايل وقع مني بس معلش. هنا جبت الصينيه بتاعتي، بتتسخن كويس جدا جدا، بس انا الموبايل وقع مني اول ما جيت احطها، والطاسه كانت سخنه معلش. الطاسه اهم حاجه تكون سخنه، والزيت تحطيها تاخد الصدمه كده، وبعد كده تفضلي تقلبي فيها. اول ما تاخد اللون اللي انت شايفاه قدامك ده، تنزلي عليها ب6 فصوص توم اللي انت عاملاهم. احنا هنا مش حاطين توم كتير لان احنا اوريدي حاطين كام فص توم فيها قبل ما نسويها. الخطوه دي بتفرق معاكي كتير جدا يا جماعه، اللي انت تحطي فيها توم وفلفل وشويه توابل كده قبل ما تشتغلي فيها، خصوصا الكبده المجمده. تمام. بعد كده هتحطي بقيه التوابل بتاعتك وتقلبي. الكبده العصافيري تكون متقطعه صغيره جدا، على فكره كل ما الكبده بتكون متقطعه صغير كل ما يكون طعمها بيبقى احلى، حتى في البلدي. تمام. هنا حطينا الفلفل بتاعنا. عايزه بقى تزودي فلفل الوان، عايزه تزودي بصل براحتك، بس انا كنسمه الكبده بالنسبه لي فلفل وثوم فقط لا غير، مفيش بصل صراحه يا جماعه، مفيش اي افتكاسه تاني، ولا طماطم بقى ولا الكلام ده. بس يا ست الكل، تقلبيها كده وتوطي عليها النار شويه وتسيبيها، متاخدش وقت كتير معاكي على النار عشان ما تشدش منك. هنا خلاص كانت الكبده استوت. دي بقى عصرة ليمونة أخيرة بنحطها كده عشان لو في أي ريحة زفرة أو أي حاجة مش لطيفة هتلاقيها راحت خالص تماما. تمام. اسفه صحاب ابني محتلين تليفوني. هنا الحمد لله الكبده كانت خلصت، ما بتاخدش وقت يا جماعه خالص، وبالذات لو انت عملتي خطوه اللي انت تتبليها دي قبل ما تشتغلي فيها بساعه على الاقل. صدقيني بتفرق معاكي جدا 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 في الطعم وفي التسويه، جربي ومش هتندمي. تمام. عيشك بقى الجميل، حتتين جرجير حلوين، تحطي بقى الكبده وتحطي بقى عليها كده رشه طحينه، قرن فلفل حامي. مش عايزين حاجة من الدنيا بقى تاني غير كنزاية بيبسي. وتدعي لي بقى لو الوصفة عجبتك، بألف هنا وشفا على قلبك. يا رب يكون الفيديو خفيف ولطيف عليكم. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.